J'ai jamais والله غير ما تقلقش منا، والله غير on te respecte ونقدروا وحدينا d'abord ونحبوك ورانا موراك. بارك الله ما فيك. عندنا حتى حاجه، يعني ماشي باينين واحد تخسر. Les contre بالماضي باينين في les pages فيسبوك ولا في les réseaux sociaux باينين. حنا ما عندناش les pages، نجي نخدموا نقدروا وحدينا نقدروا، والسلام عليكم. خويا. هذا ما كان. J'ai jamais dit que je mettais tout le monde dans le même sac. كاين سبعة ولا ثمانية، ربي يهديهم وربي يديهم.